فين راكي؟ عليا الحلاقم. هضرك سقرتو. فين راكي؟ ايه سقرك مولانا صوت المعزه. ها مالك هانيه؟ عاد عندك الفم اللي يهضر ويقول مالك، اللي يجبد معاك بواحد الضربة تحسبي سنيك قدامك. برد يرحمك. شوفه اشتي انا كيقول لي هكا ابو عزه، ما يجي يكمل الهضرة تا يلقى السنين ديال السقطار ولو بالفم. ها واش كان جابك انت الحاج ولا؟ هو با جا معايا عمي، كان يستناك ومن ما جيتش مشى. يا ودي يا بو نسوان اللي غادي يقعدوا الميل، هذا اللي كان خاص حتى تلا بيني وبينك. ها دخلي عندي الرجال ويا انا ما كاينش. ها بالك عاد قعد وجمع. هضري هضري. ما هادو اللي يكونوا هكا يديروا روحهم يحكموا في نساهم وفي بناتهم. ربي ربي يديروا العجب المعجب، يموتوا على النساء يموتوا عليهم. هابا راه جابني وكان معايا يستناك. واش من يستناني وحاسب راسو مول الدين عاد يدخل لداري وانا غايب؟ على هادي غادي نطلق امك وما تدورش بيا. اي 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 اي، اما هي راه داياها فيك خانز الوجه. انا عمرو دخلت لدارو، ها انا عمرو عتبت لجهتو ولا عمرو هضرت مع كوزينتو. هضري. ايه واش راه يقول؟ واش يدخل له الكوزينة ديالو ولا؟ بردي وش هاد الفضيحة؟ واش جاب الكوزينة حتى الاخر عندها الجرار تمشى؟ اي مينو. الخيرات. واش كاين شي كوزينه تمشى؟ ربي ربي. علاش ابا راك دير لما هكا؟ علاش هادو العواشر والناس تفرح وهي راها غير تبكي؟ مالك ابا؟ عمي الحاج راها نيتو زينة وبحال بنتو. انت بلعي وما تهضريش، راكي تجي ضيفه شوفي بعينيك وبالعيد القوم ديالك. يا ربي اسمح لي يا با، ما عرفت لا نضحك لا نبكي. الله يعطيه التونيه في دوك اليدين. والله الا حتى انت تحلك الفم وليتي تهضري وعاد تحاسبيني على شابه وعلى شابه. يا ربي يا ربي، يا زعما جاني الضحك. غير ويلي داك السقلاع، غير صغيتوته وهي بقات بعدا تبكي بحال دوك البزاوز بيضربوهم. ايوا باك عطاك واحد التصرفيقه، ايوا سكتي ما تبقايش تنوحي يا الشفايه ويا التبهدايل. هي كبيرة مجوجه وتنوح، ما تبكيش. سقلك باك سكتي، شديها وسكتي. مالكي هذا راك باك يضربك اليوم وغدا. حي حي. مالك اما عاود الحمد لله من جات لبا على خاطرو يهضر معاها وتقول له خاصك تفرحي. اي انا ما بقيت نعرف لا على من نفرح ولا على من نقرح. انتوما اللي ماليات الدار وباكم تفوتوا له غير الحيط الحيط، وهي اللي عاد البارح جات راكو تشوفوا غير يا عمي يا عمي، حتى من يبغي الحاجة يقولها ليها. تيا بعدا والو كنتي زينة وزدتي غير مدرقه الفوق وزاد كمل معاك هاد التليفون. واش تا غادي نقول لبا ونجمع معاها اما؟ اشتي على بنات اليوم كيولاو يهضروا مع مواتهم وباواتهم. هي راها تزيد له غير المشاكل ديالها ديال امها وباها وراهم في المشاكل وبغى يهضر معاهم وانا مالي. ايوا قولي الله يستر، راه بنادم يكون في حال ويصير في حال. لا لا الله ينجيني، مالكي تفولي عليا؟ انا اختي راني بخير وعلى خير مع راجلي، خاصنا غير نديرو عرسنا وتا وحده ما تكون بحالي. واش هاد خانز الوجه حتى هي تزوجت وانا قعدت بلاش؟ هذه هي الفقعه، كاع الخانزات تزوجوا انا بقيت بلاش. باي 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 باي. اي بان لي الحال ساقر صافي. قلتي له بلاش داك الملاك ولا واسمو درتو؟ ابعد عمتك العالية في الفراش وشحال وهي تسولني فوقاش فوقاش. يا بالعيداء يا فكرتني هذه بالعرس، ماشي حتى حنا عاوتاني عندنا العرس ديال اسيا راني كاع نسيتها. هيا برديه. ايوا ما كان غير النشاط والشطيح. بصح هذيك العجوجه ديالها ما عرفت لها، قالت لها نديرو غير واحد الصدقة واها، وانا قلت لهم والو والو نديروا لها العرس مسكينه وفرحوها حتى هي. ما كاع تبغي تزوج نحسدها. ربي ربي جيب لي انا قبلهم يا سيدي ربي، غادي نعواج انا يا سيدي ربي الحبيب. واه واه، واش ما تعواجيش ولا؟ ايوا انت فرطتي في راجلك وداك وكل شيء، وفي التالي بصح حتى هو مات. ايوا معليش معليش، دوك ربي يجيب لك ان شاء الله شي واحد على كانت كاب العيده، دوك تتزوجي غير سكتي، كل شيء بالمكاتبيات كل شيء. شوفوا راه يجيب باكم يتغدى بكري ويريح شوية، كاع الا خفيتو وجدوه بكري خير. واش تا غادي نوجدو اما؟ ايوا راه عندنا الضياف. لا واه راني عارفه، زعما واش تا هو هاد التوجاد؟ حقا بالعيده راه انايا ماي ناسيه، قال لك غادي تجيب لنا العلعول، وا غيتجيبو المرة الجاية. هي قالتها لي، قالت لك غادي نجيب واحد العلعول ونجي نبات معاك. قالت لي لا لا شاعله، قلت لها مرحبا بك. قلت لها الا كاين العلعول ولا كاين حتى شي علعوله جيبيه، غنديروهم في السطح ويجيبوا لنا العلاعل. قالت لي لا واحد العلعول شوية كبير. ايوا قلت لها ما علي جيبيه نذبحوه، راه كاين فاطمة تاكلو ولا ما كليناش حنا. اقولها وردي يا اختي، واش تنديرو كاع؟ هاديري اللي بغيتي تبيني به حنة يديك. معاك كرهت حال بابا عجينه مشينتها على الاخرى اللي كانت تهضر حسن بيها. ايوا واش انايا نهضر لك على الضيافة وانت تهضري لي على زينة وشينه؟ ايوا زعما نتعاونوا، انت ديري الحوايج اللي يعجبوا للراجل في المراة، ويا انا نوجد الحوايج اللي يعجبوا للعزوج. لا لا لا، المسلسل ما عجبنيش. ما كاينش شي مسلسل اخر يبرد لي الفقايع، ما يكون فيه العراسات والشطيح والرديح والنساء لابسين التكاشط وكل شيء جاره وكل شيء طيب. هذه اللي في القرطيطه هذه قالت لها العزوج ما تعرفش تقولها، قولي العجوجه قولي العجوجه، بنات اليوم كي دايرين. واه واه والله ما يحشموا على رقبتي، ما بقاش فيهم الحيا والو. انا لا مولاتي غيتا، تعرفي هاد الريحة اللي راكي دايراها؟ يا ما قاع الدار فوحت بيها. وياك بعدا. ابيلي واه راها مشعشعه في بيتك وكاع الدار. ايوا هادي جابتها لي بنتي الغزالة ديالي، ذوقها رفيع وكتجيب لي اي حاجة تعرفني تنبغيها. ايوا غير قولي لها الشعلة على رقبتك وراني ما نسمح لك العدني على اخرها. ما احسن واش انايا نكذب الزين ها ولا هادني في الخبزة هادي. شوفي كي دايرة، شوفي، وقالت لك عندها العنطريشه، وقالت لك عندها وعندها، ولابسه التكشيطه في الدار. اما يا اما يا اما، واش هاد الزهر اللي عندي يا اما؟ عمل هاد عين النمسا، هاد عين الكوزات اللي تشبه العسيه، مالها دايرة هكا؟ عملها مصلبه تما، النص عندها مرمي في الارض والنص فوق الناموسيه. واه واه، ومع مالها طوالت ولات بحال الكونكاري. اسوع ايوا نوضي نمشيو للسوق، ياك قال لك فين ما بغيتي تمشي روحي. انا هاد الساعة ما بغيت لا سوق لا سوقه، بغيت نقعد مع راسي ونشوف في راني نحط رجلي. راكي حاطاهم غير في الخوا وجه الكلبة. فين تحطي رجليك؟ احق يا القيلوله يا بنت القيلوله، مالكي ما تعرفيش تهضري؟ هو ينطق وانت تلقمي له وتخفيه. واش هكا يديروا العلاقات اللي بغاو يشدوا بلايصهم عند الراجل؟ انت ابو سكر، روحي دبري على شي راجل يسترك ويديك، وانت تما مقابله هاد المخلوقه وراجلها. روحي دبري عليه يسترك، انا راني شارفه عليك وراني ندبر شي راجل. واه انا هي الصح، انا يا انا نعرف صوالحي ونعرف فين نمشي ونعرف واش ندير، وندبر على الرجال فين ما راهم. ماشي بحالك انتيا، بالسم ديالك غتبقاي لا بدا هكاك لا راجل لا جوج. يا بردي تباني لي الدابزيني شان بصح، لا زعما هذا غير مسلسل مالكي، تباني بغيت تخرجي عندها كتدخلي عندها التلفازه وقلت لها تخرجي عندها. بردي بردي بردي، سكتي سكتي، خليني نتفرج نشوف واش غادي تقول لها بنتها. اه اما تدفشيش امو، ما تقوليش نشد بلاصتي عند الراجل. واش راه طوبيس يسوق فيا فين ما بغا ولا؟ اواه السلوقيه الشيطان، راه بحال الطوبيس. عقلتي ما كنت تصيدي ولا ما عقلتيش؟ اقول راه انا اللي نعرف فين نمشي وفين نهود. واش سمعتي واش تا كان يقول؟ راه مصير حياتي هذا اما راني نشوف فيه مصير حياتك. واش انا راني رامياك للغابه للدياب؟ مصير امك ورامياها عند الكلاب ماشي عند الدياب. الله يلقيها لكم جوج بكم. طفي عليا على التلفازه، طفي عليا ما نتفرج مع والو، طفي عليا بغيت نتجوز. راني غادي نتزوجك على سنة الله ورسوله. مالكي غير الورقة اللي ما غاديش تكون. ايوا وجاتك عادية اما هكاك بغات تزوجها بحالي. ربي ربي، وين مات هذاك الشيباني الخانز؟ واش غادي تورث هي؟ غتورث غير الريح. واش الناس كتزيد لقدام ولا تولي موراها؟ يا ماما ما تخافيش عليا، مالكي عماوك الفلوس؟ شوفي شوفي المنافقه قالت لها واش عماوك الفلوس؟ ايوا في الاول وكان قلتيها لراسك ولا لا، في الاول ما تكونيش مدلوله هكا. تجري مور الراجل مجوج وخدامه عنده بحال وجه السبسي ديالي بعدا. واه وقيله هذه اختها التوام تبالي تشبهها، ولا وقيله سيا بنت هذه ولا ما نعرفت، لا خاطر شبهها بزاف كاع. واه يا بردي. ايوا وكانت تصيدو دركي قالت لها هادي وهادي زعما. واه ديك القموم يجي لواحد المهراز ويبقى الواحد يردم فيه. يلاه يلاه كسني كل شيء طيحو. اهلا السي رابح، كي راك داير؟ لاباس عليك؟ اواه السي حياة، افين راكي ماشية في هاد الشموشات ومع من تشاورتي؟ مع من تشاورت؟ ايوا اللي نتشاور معاه مازال ما دارني في دارو. اشتي شتي شتي، اي هاي هاي هاي، قالت له لي تشاور معاه او زعما الحقيه بزينتها. علاش بغات تضيع راسها تزوج هاد الكريلو هذا؟ ايوا من ما يديرك في دارو شدي رجليك او قعدي في داركم. يعني ما عنديش المرة اللي تبقى ماشية جاية ويشوفها الغادي والبادي. اسمعتي ولا؟ ايوا السي رابح، يبان لي كاع ما قلناش بسم الله وانت تبداها لي بالزعاف. اوا الا غادي تزوجي الراجل راه انا هو هذا، وإلا غادي تسمي على الراجل وديري شغلك وتمشاي وتجري، علمي لي بعدا دروك يا بنت الناس. يا بغيت غير نعرف دروك هو زعما دار راسو زعما بايناه غير عليها. تنقولي لها بالعيده امين غير عليها، واش كاين تما شي ناس يتمشى، واش كاين شي واغش، واش كاين يبان لي غير الشجر ديال الزيتون هكا كارم. واش تما يا بردي هكا زعما راه يديروا الرجال يديروا روحهم زعما يغيروا، هما عينيهم يتلوزوا منا ومنا. يا ربي السلامات. ايوا اسمع اللي عندي بعدا نقول لك، راه يمشي يلعب بك راسك وما تكملش كلمتك. ما راها ما بغاتش، وكنت جاية عندكم للدار باش نقول لك هاد جوج كلايم، ومن لقيتك في الطريق حسن. علاش واسمو كاين؟ خاصك تكون معايا راجل وتكمل معايا الهضرة، وما راها ما بغاتش وراني وقفت لها في القرجومه. يا علاش توقفي لها في القرجومه؟ اقولها بابا عجينه حنوك الزامر، اقعدي سمعي الهضرة ديال امك وقعدي، راه غادي يشيبك هاد كريلو هذا. قلت لها غير هو اللي نديه. ايه وما تشوفي انا، الو كان تشوفي راني في الطوعه ديالك. قلت للمراة الا بغيتي تمشي غير روحي. عتفو. ايوا صافي، فوقاش غادي تجي؟ غادي نجي ونجيبك، او تكوني في الدار وتكوني زايدة عاد نغزه على يامنه. زايدة نغزه؟ كيفاش هادي؟ ايوا يامنه كانت مقابلاني غير انا، وانت غادي تقابليني وتجيبي لي الزريعه ديالي اللي يخلفني ويهز سميتي. بردي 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 الحشايم قالها الزريعه سبعة بالعيده بغى يولد معاها عاد. اخي قولي لي هذا واش فيه ما يولد؟ كل شيء عنده راشي، كل شيء. اواه ما يحشمش، عنده الموتور مصدي بالخدمة وهو يقول لها عندي روز الزريعه انا وياك. تفو. زوج ولا ثلاثة كاع. عاد تما تزالك ليا ما رابح. شوفي تعرفي لو كان ديري هادي نكتب لك قطار في السبه ديالك والله. والله السلوقي ديال الصياده واخا تبقى انت يا ما عندكش. شوفي هذيك المدلوله عاوتاني ديك بابا عجينه كي لاصقه فيه. شوفي شوف قال لها قطار. ربي ربي على القطار ربي. انا لو كان يديني السهليه انا نعطي له قطار في سميتو. ايوا بالعيله قال لك كل خنفوس عند مو غزال. ايوا دروك هو راه شايف راسو زين، وانتي عاوتاني راكي شايفه راسك زينة. خليني نتفرج، خليني. بردي يا بردي، شكون غادي يديكم لا انتي لا هو، دايرين بحال لاستيك. القطار ديالك ما كانش المناقشة، انا راني ما نسخاش غير هكاك. بصح الا قلتها ان شاء الله حتى تكون ديالك. ايوا ما تسالي غير ولادك يكونوا حداك. بصح شوف خاصك دير لي عرس مبرع. علاش هاد التضيع؟ كيفاش هذا العرس المبرع؟ بغا يشمتها. شوفي شوفي ها كيديروا ها، قال لها كيفاش هاد العرس المبرع، وفي التالي يدير لها واحد الصويديقه ويديها وتنوض هي تزرع له، تبقى تولد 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 عادي. لا ما هو حال يولدوا، لا هو فيه العيب باينة. زعما راني غير نقول لك لو كان شي واحد هكا زعما كلشي عنده مزيان، غادي تعرفي تبقى غير تولد تولد، وفي التالي شمتها يقول لها شوفي انا ما قلت لك والو، ما ندير لك لا كثر لا والو. زعما كاين منهم شي وحدين هكا. البوعزه القرع شحال كان يكذب عليا ويقول لي ندير لك ونفعل لك وغير الكذوب. ايوا انا راني عاد صغيرة وبغيت نتهلا في راسي ونفرح بنهاري ونبلع في فم العديان ونعمي عينيهم. شوفي غادي نهضروا انا وياك direct درك في المعقول. اشتي في داركم ديري اللي بغيتي وكي بغيتي، انا غادي ندفع لك وانتي عرسي بالعمى ولا بالبكي من العديان. ديري شغلك، اي يوم نجيبك لعندي هنايا للدار مرحبا بك. ايوا فوقاش نتزوج؟ يا بسم الله الرحمن الرحيم. لطيف لطيف لطيف. قرزاز هذا انيشان قرزيز ديالو كثار بيا. زعما انا الحق نبغي ندير العراسات هكا لولادي، نبغي ندير وراك شتي بوعزه ولا العرس زين. اويلي يا السي رابح، انا نجي وندخل ديك الخربه ديالك هكاك؟ لا اسمح لي، عدلها شوية ودير لي فين نكون. كيفاش غادي نعدلها شوية؟ علاش مالها؟ ولا السي رابح زلج لي شوية كيما راهم دايرين الناس، وعدل لي شوية داك ال potager وعدل لي فين ندور وريقل لي الدعوة. واه نيشان خصو يريقل لها الدعوة ويعدل لها. واش يدي المراة هكاك ياك بالعيده؟ حتى يعدل الموتور ديالو عاد يعدل لها الدار لا يجيبها له. والله ما كذبتي نيشان. عاد نجي، واش بغيت تدخلني هكاك؟ هذيك راها دار الشيبانيه ويا انا راه عاد شبابي نكودني عندك. يا ودي يا ودي، باينة انت غادي تنقامي عليا غالية، وانا ما عجزش عليا الخسارة. ايوا الخسارة في مين ولادك. الله الا عرفتي فين تقبضيني، غير تجبدي لي الولاد بعدا تكبشيني وركابيه يفشلوا. حتى يكونوا عندك شي ركابي بعدا عاد خليهم يفشلوا. ايوا صافي صافي، غادي نعدل داك الحوش وندير له شوية ciment glace. ايوا نجيب شوية الجير وندير لك جوج الوان هكا، الجهة فيها الازرق والجهة فيها الابيض. روحي تشوفي الدنيا كي تولي. ايوا كي جاك الحال هكا مخير وياك. احي عليا، واش باقي شي حد يهضر على ال ciment glace؟ خاصك ولا بد تشوف فين راهم عايشين الناس والوقت تبدلت. دير لي الزليجه رابح. الزليش هذاك اللي راه في دار باك. واش بغيتي طيري وتفرفري شوية بشوية شوية بشوية. ها هو بان على الحقيقية ديالو. ها شتي، يا والله الا بان. ها هو درك غادي يدابزو على الجليج. او جالي بالي ها بالعيده بوحال شي يديها، لا خاطر المدابزه غادي تنوض على الجليج وهو قرزاز كتر بيا. محال محال غادي يكملوا مع بعضياتهم. وزيدي عليها قلتي ما خدام حتى حاجة، ما عنده خدامه، او هي صغيرة خصها تشوف الحياة كيما تشوفيها انت. ايوا ما نعرف هادو ما غاديش يكملوا. لا خويا شكون قالها لك؟ دير كيما راني نقول لك. ايوا زعما نعيشوا ولادنا في الخير ديال باهم. واش زوج جليجات جاوك واعرين ولا؟ ايوا صافي روحي روحي يكون خير، راهم الناس يفوتوا منا يمشيو ويجيو. يعني الكذاب والله واحد ما فات، رانا مقبيله حنا نشوفو والو غير الشجر راه واقف تما. راهم الناس يجريو الحواله غاديين جايين. ايوا انا ما نبغيش انا اللي يشوف الكوزينة. عاود انا الكوزينة؟ لا خويا انا قول لي المدام. المادان المادان الكوزينة خير. لا اويلي لا، يا راه الكوزينة يسمى تجمع كل شيء، كاع اللي عند الراجل فرسقو تجمعوا الكوزينة. كاع اللي عند حناك تجمعوا امك، ماشي تجمعوا الكوزينة. قالوا ما تفهموش في المعنى. ايوا روحي دروك روحي. اه والله ما نمشي، واللي بغى يشوف يشوف، حتى تعيط لي المدام عاد نمشي. ايوا روح المدام، روح روح المدام. قال لها ماذا ماذا ها ماذا يا ماذا. يا رجع يا بالعيده صافي. يا التابعين ديالنا بغيت نقول لكم اديروا لي abonner. ايوا سيدي، وإلا شي وحده جات عندي بقات تقول لي راكي ديرتي سعيدة ولوريه عاش كديري، بغيت نقول لك اول حاجة ديها في راسك، يا موراها ديها في راسك، وموراها ديها في راسك. هادو ثلاثة صافي المقلوعه. والرابعة غادي نقول لك امولات القناة تاع سعيدة راها صاحبتي، واه الزاهيه بعدا بنت عمي، يعطيك قرحة راها بنت عمي. ايوا متفاهمين انا وياها وقالت لي ديري اللي بغيتي انتيا، يلاه موتيه. الله يلقي عنهم. واش هذيك التبيعه اللي كانت تعايرك وتقول لك علاش كديري؟ ما بغاتناش نربحوا ديك الدرهم ياكي. ها درهم درهم جوج دراهم، ها انت كاع الا كثرنا 5000 حسيتينا على 5000 خانزة الوجه. يا واه ما عارفينش تما رانا نضربوا في القناة بوعزه والشعله واليتيمات. وهذه عاوتاني مرحبا بكم التابعين. ايوا يلا ديروا لنا abonner او ديروا لنا ديك الصبعه هكاك وكثروا لنا. بغيت نشوف 50 كتبه كتبوها لنا لتحت. يلا هي 50 على ربي ما لقاش 50. يلا بالسلامة. نسوي البصمة والتعليقات تشجيعا لنا.